البداية عنا هي الصورة، هي عبارة عن المايكرو كنترولر أو اتميجا 32 نحن نتعامل معه. هي الصورة فيها توضيح لكل أقطاب المتحكم ومع شو موصول، بالإضافة لأقطاب التغذية اللي هي VCC موصولة مع تغذية 5 فولت، وGND موصولة مع الأرضي. وعندنا المكثفات هذول مشان شو؟ مشان ثبات الجهد. عندنا هون موصول هزاز الكريستالي، طبعا فينا نستخدمه فينا ما نستخدمه، نحن ما استخدمناه بدارتنا لأنه اعتمدنا على التايمر الداخل المتحكم. في عنا كبسة الريست، هي موجودة على نفس الدارة المطبوعة للمايكرو كنترولر، وهي مخطط توصيله. طبعا نحط معه مكثف مع مقاومة رفع مشان يكون القيمة البدائية على قطب الريست واحد منطقي، مشان ما يصير في عملية ريست غير متوقعة. والمكثف مشان لما اضغط الريست ما تصير عملية تصفير للمتحكم أكثر من مرة، يعني مثل مرشح، لأنه هون في عندي ضجيج ميكانيكي. هون هي المنافذ تبع المتحكم، منفذ A، المنفذ B، المنفذ C، D. طبعا كل منفذ موصول مع ليبل، موصول مع المحيطيات اللي نحن واصلينها بدارتنا. الصورة الثانية هي عبارة عن LCD، نحن مستخدمين العرض وبيطلع عليها العبارات تبع انتركود او باسورد او اكسس باسورد، العبارات الموجودة. في إلى مجموعة من الأخطاب، أخطاب البيانات BD 7 و6 و5 و4 موصولة مع أخطاب المتحكم BC5 BC4 BC3 BC2. هذول أقطاب البيانات. هي أقطاب التحكم، الريد والرايت قلنا نحن عطول بدنا نكتب على الشاشة ما بدنا نقرأ منها، فهي رايت موصولة على الأرضي. والRS والE هي أقطاب تحكم موصولة مع BD4 والBD3. الأنود والكاثود مشان الباك لايت تبع الشاشة موصول على التغذية عن طريق 10 مقاومة 10 اوم. والVEE هي مسؤولة عن الكونتراست أو التباين بالشاشة. نحن نحط التباين الأمثلي هو عن طريق مقاومة 2.2 كيلو نوصلها على هالقطب بهالشكل. وعنا هون تغذية VCC للشاشة 5 فولت. تمام. عنا مشان صوت الانذار بيتم عن طريق هذا السبيكر او بسموه بازر. له دائرة توصيل محددة، هي عن طريق ترانزستور، ما فيني اوصله مباشرة مع قطب المتحكم لانه بيساوي ضجيج. هو عبارة عن ملف بيسحب تيار ممكن يؤدي لضرر بالمتحكم نتيجة انه ملف، بس كونه انا بدي اعطيه نبضات مشان يشتغل يعطيني اصوات محددة، فمشان نحن نتلافى الضرر اللي بينتج عنه نتيجة عملية التحريض المغناطيسي فيه، بنوصله عن طريق الترانزستور مشان نحمي بوابة المايكرو كنترولر من سحب التيار عن طريق ترانزستور. طبعا بيستخدم هون كمفتاح الكتروني، تجينا نبضات من القطب BD5 عليه، فهي بتتحكم حسب تردد نبضات الزمناء بالصوت الانذار اللي رح يطلع عندي. الديود هو عبارة عن ديود حماية مشان التيار الناتج عن تفريغ شحنة الملف الموجود بالسبيكر. والمكثف كمان نفس الشيء لعملية الحماية والحماية من الجهود العالية. طيب، هي توصيلة الريلي. نحن قلنا القفل الإلكتروني هو عبارة عن جهاز يحتوي على ملف جواته فيه قلب حديدي، لما بيوصل عليه تيار بينجذب بيفتح الباب أو بيسكر حسب نوعه. فنحن بحاجة لتغذيته تغذية غير تغذية المتحكم، فما بياخد تغذية المتحكم. لنغذيه لازم نوصله عن طريق تغذية خارجية، ممكن تكون 220 فولت حسب نوع القفل اللي نحن عم نستخدمه.
لنغذي أو نتحكم بتغذية القفل 220 عن طريق المتحكم بدنا عنصر ملائم واللي هو الريلي عبارة عن عنصر ميكانيكي كهربائي. في جزء ميكانيكي هو التماس وجزء كهربائي هو الملف. فينا نتحكم فيه عن طريق ترانزستور بس كموصول كمفتاح الكتروني، بس يفتح ترانزستور بتشتغل الريلي بتتغذى، بس يسكر ترانزستور بتسكر الريلي. نكون يا غذينا القفل يا شلنا التغذية عنه. هاي الصورة بتوضح الكونكترات تبع المحيطيات. عندنا الكونكتر تبع الكيباد موصول عن طريق كونكتر مع البورد مش أسلاك، يعني فينا نشيله ونركبه. هاي الكونكتر هاي شكله وهي أقطاب الموصول مع الكيباد. هون عندنا الكونكتر اي اس بي بروك مشان نبرمج المتحكم خارجيا، يعني نوصل متحكم عن طريق مبرمجة خارجية عن طريق الكونكتر نقدر نبرمجه أحسن من نشيله من الدارة نبرمجه ونرجع نرجعه على الدارة. وهاي الليد المسؤول عن عملية انه فتح الباب اشتغل الليد الأخضر بس فتح الباب، سكر الباب طفى الليد. هيدا الليد. عنا دارة، هي دارة التغذية تبع البورد عبارة عن جاك. نحن طبعا ماخدين اسلاك لبرا وفينا كنا نحط جاك بس نفس الشي. سويتش جوا تلقائيا محطوط على الأون. مكثفات مشان نضمن ثبات الجهد، وليد بدلني انه موصول على التغذية. الدارة وصلت على التغذية، بس تجي التغذية بيشتغل الليد. وهي شكل الدارة المطبوعة. نحن لما نرسم الدارة على برنامج الإيجل، هذا هو برنامج الإيجل، هي الدارة على برنامج الإيجل. ننتقل لشيء اسمه البي سي بي أو الدارة المطبوعة. هاي الدارة المطبوعة هي اللي بيتم طباعتها بالنحاس، كل شي فيه خطوط باللون الأزرق هي بتطلع بالطبقة اللي تحت على الفيبر، يعني نحن نجي نركب العناصر عليها.